Assalamu alaikum la famille, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم في une nouvelle vidéo d'analyse et de pronostic كما العادة. J'espère برشا ليكم لو ويكاند ما حطيتش aucune vidéo. J'étais très occupé, ما كانش عندي الوقت فين ندير لكم une vidéo. دونك اخر الفيديو ديالنا كانوا في لا تشامبيونز ليغ لا سيمين ديرنيير. كما شفتوا كنا ضربنا دي بيرفكت، كاع لي برونوستيك كاع لي زاناليز اللي حطيت لكم كانوا بارفيت. كلشي كان هو هداك، لا ماجوريتي ربحوا، الا ما قلتش كلشي ربح تقريبا. كاع اللي لعبوا معانا ربحوا بصحتكم لا فامي. جيسبر ان غدا تعاود عاوتاني القضيه، جيسبر ان عاوتاني غدا غتكون لا فيزيون اللي قريت بها لي ماتش والاناليز تكون بارفيت، وان شاء الله كلشي غادي يربح، حيت هداك هو لوبجيكيف ديالنا بيان سور. دونك مرحبا بكم عاوتاني في هاد لا فيديو. دونك mardi 25 de 2020, retour de la Champions League. Deux matchs très intéressants, صعب بزاف بارابور السمانة الفايتة. هاد لا سمان قضية صعيبة بزاف، حتى زيكيب تقريبا ما نقولش متقاربين، مي لو نيفو ديالهم متقارب بزاف، اي سورتو من لي بيرفورمانس ديالهم كاملين تقريبا متقاربين. يعني كتلقى بحال دابا دي زيكيب اللي ماشي ريغوليير بزاف، دي زيكيب اللي ما بقاوش كيما كانوا شحال هادي. المهم اون غرو لي ماتش صعب بزاف. انا غنعطيكم لاناليز اللي درت، غادي نعطيكم القرايه اللي قريت بها لي ماتش. بيان سور نقد نكون هو هداك، نقد نغلط، حيت كيما كنقول لكم ديما ما كنعلموش الغيب. كنديرو اون اناليز، كنتبعو لانستان ديالنا، ليكسبيريونس، ومن بعد لي سوربريز ما يمكنناش نتحكموا فيهم. انا دابا نيت كان الوقيته اللي كنحط فيها اللي كنسجل فيها لا فيديو هادي، الماتش ديال ليفربول بادي لا 59 مينوت، ليفربول خاسر مع ويست هام 2-1. دونك باش تعرفوا كورة سي با اون سيونس اكزاكت، ما كاينش حاجه سور، ما كاينش حاجه سهله. لا ماتش كدير لهم الاناليز ديالهم، يقدروا يدخلوا يقدروا ما يدخلوش. دونك لو بروميير ماتش تشيلسي بايرن ميونخ، ان ماتش دو بروميير فيو كيبان لينا غيكون محلول. وي لي دو زيكيب مثلا تشيلسي ديفونسيفمون ناقصين بزاف، اف سي بايرن اوفونسيفمون واعرين بزاف. هاد لو ماتش غادي نعطيكم اون اناليز تري كومبليت و تري ديتاي. دونك تبعوا معايا مزيان، سمعوا مزيان لاناليز، وحاولوا حتى نتوما قبل ما تبداو، قبل ما تلعبوا لو شيكا ديالكم، حتى نتوما ديروا لاناليز ديالكم وحاولوا تكونفيرميو هادشي اللي قلت لكم، وان شاء الله يكون الخير. دونك لي ويتيام فينال ديال لا ليغ دي شامبيون هادي لا دوزيام سيمين. بروميير سيمين راه هي اللي دازت السنه الفايته، ما لا لوجيك ما كانش بزاف، لي ماتش كانوا صعاب بزاف، ولكن الحمد لله جبناهم مزيانين. جيسبر كيما قلت لكم حتى هنايا غادي نجيبوه. ابراهام ليكيب ما كاينش شي بوتور حقيقي، ولا ما كاينش شي جوور اللي داير ليكسيبسيون. لو دوزيام ميور بوتور ديال ليكيب هو ميسون ماونت و بوليزيتش. بوليزيتش الى بلاسي دونك ما كاينش، وميسون ماونت كان ماركا في الاول، بدا اون سيزون واعره، من بعد طفى ولا ناقص بزاف. ولا ناقص بزاف. وكما قلت لكم لو سول جوور اللي واعر عندهم هو ابراهام، وكان بلاسي، يلا رجع من البلاسور، دونك لو نيفو ديالو ما غيكونش تري توب دو توب. دونك تشيلسي هي الدوزيام ايكيب اللي دارت لو بلوس دو باس. سي اون ايكيب اللي كتلعب كرة في الميليو، زعما كرة كدور في الميليو بزاف. ما عندهمش اون افيكاسيتي قدام الشبكة، تيزقلو بزاف، يعني عندهم لي زوكازيون غاتي بزاف كتر من القياس. بوغ لي ريزولطا ا دوميسيل، يعني في ستانفورد بريدج ما كيديروش دو تري بون ريزولطا، بالعكس اي سون بلو ميور ا ليكستيريور كا دوميسيل. في 14 ماتش لعبوهم بريمير ليغ ا دوميسيل، يلاه ربحوا
6 الماتشات. ربحو 6 على 14، تعادلو 3 وخسرو 5. دونك ان بيلون تخي تخي موان ا دوميسيل بيان سور. ا دوميسيل عاوتاني ماركاو 18 البوت و تماركاو عليهم 15 بوت. دونك ديفونسيفمون ا دوميسيل كي اونكيسيو بزاف ديال البيوت. حاجة اخرى لي فاس ا فاس مع لي غون زيكيب ابار توتنهام لا ماجوريتي ديال لي غون زيكيب ا دوميسيل مقدرتش تربحهم. يعني كتلقى صعوبة كبيرة مع لي غون زيكيب في تيرانها بيان سور. سينو اون تشامبيونز ليغ البيلون ديالها اون تشامبيونز ليغ كانوا تعادلوا 4-4 كونتر لاجاكس، كانوا خسروا كونتر فالونس، و بيان سور هاد لي دو ماتش كانوا نورمالمون عاديين جدا، يعني كانوا يقدروا يربحوا فيهم، ولكن سيتي با الكا. وربحوا كونتر ليل اللي كانت ديجا تخساو، وكانوا خداو واحد 3 بوين في امستردام بيان سور كونتر لاجاكس، و4 فالونس ماركاو لهم 4 بيوت و تماركاو لهم 3 في امستردام. بون غدا ماشي اي ايكيب غادي ديبلاصا عندهم. ماشي هي فالونس، ماشي هي لاجاكس، ماشي هي ليل. غدا غادي عندهم البايرن ميونخ. بايرن اللي خرجات بروميير ايكيب ديال الشامبيون ديالهم، بايرن اللي عندها اون ايكيب تري تري سوليد، واخا كانوا بداو ناقصين بداو كيرجعوا لو نيفو. في اخر ماتشات ديالهم سور 27 بوين بوسيبل قدو ياخدو 25 بوين، يعني ربحو كاع الماتشات وتعادلو ان سول ماتش هو اللي كان كونتر لايبزيغ بس سالاو 0-0. وي ماتش على 9 لي داني ماتش ديالهم مينيموم كيماركيو 2 بوت. دونك كيف ما قلت لكم اون ايكيب لي اون فورم. روبرت ليفاندوفسكي بوتور ديالهم، ميور بوتور في البوندسليغا، ماركا 25 بوت، يعني قدام الشبكة ما كيزقلش. افيك اون ديفونس ديال تشيلسي كي هي تري موين. جو فوا با بايرن ما تماركيش، سورتو كاين غنابري، توليسو، غوريتسكا، كوتينيو و تا مولر اللي تيكسبونطوش. المهم سي اون ايكيب اوفونسيف très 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 parfaite. Ils sont capables de marquer, ils sont capables de faire un grand match. قادين يربحوا. شنو اخر؟ هاد لو ديبلاسمون غادي يمشيو يديروه، يمشيو للندر. نورمالمون ما غاديش يزقلوه، غادي يدخلوا باش يربحوا، غادي يدخلوا باش يضمنوا لا كاليفيكاسيون من لو ماتش الي. ils sont capables de le faire. كلشي تفرج في البايرن كونتر توتنهام في الجروبات وشاف بلا البايرن ربحوا ب7 قدو يماركيو في لونجلتير 7 ديال البيوت. وي 7 ديال البيوت. دونك البايرن ما غاديش تدوخ لتشيلسي، واخا تشيلسي كما كنقولوا لو نيفو ديالها ماشي خايب خايب، ولكن جو لي فوا با بيردر pour le Bayern bien sûr. Je les vois gagner ce match, je les vois pas perdre. يعني pour assurer غادي نعطي درونوفيتش. ربحات البايرن داز لو تيكي، تعادلو لو تيكي سرا رومبورسي. دابا ندوزو لو دوزيام ماتش، ان ماتش لي دو بروميير فيو كيبان اوفر، اللي هو نابولي كونتر بايرن ميونخ. سي ان ماتش انتر دو زيكيب، اون ايكيب فيهم elle est en top forme اللي هي نابولي. sur ces 8 derniers matchs ربحات 7 لي ماتش. قدرت تربح الانتر ميلان في لاكوب وقصاتهم، قدرت تربح لا لازيو في لاكوب وقصاتهم، قدرت تربح لا جوفونتوس. المهم ليكيب اللي اون توب فورم. غاتوزو شدها دخل لهم دوك الروح ديال لا كرينتا، لعبوا لو كاملين كيتقاتلوا، لعبوا ولاو كيدخلوا التيران تيحطوا الريه ديالهم. دونك ils sont en top forme كما قلت لكم. لو نيفو ديالهم هو هذاك.
بور لو بارسا رانا عارفين نيفو ما نقولو كوريكت، حيت الا دينا على لي ستاتيستيك الا تري كوريكت، ولكن البارسا ما بقاتش هي البارسا ديال شحال هادي. وإلا كان ميسي في نهارو راه البارسا في نهارها، ما كانش ميسي في نهارو البارسا ما كتكونش في نهارها. دونك كيف ما قلت لكم ميسي هو البارسا كان اون فورم، راه البارسا اون فورم ما كانش اون فورم، البارسا ماشي اون فورم. سيغ لي 3 دانيي ماتش ديال البارسا في لا ليغا 3 فيكتوار. ميسي اخر ماتش كونتر ايبار سوبر هاتريك مارك 4 بيوت، يعني بسيشيكمون راه واجد. سورتو فاش كيشوف ان رونالدو تا هو ديما اون توب فورم، تا ميسي راه كيتقاتل وكيبغي يعطي لو ماكسيموم من جهدو. دونك لو بارسا اي كابابل دو ماركي، سورتو كو كوليبالي ما كاينش، كوليبالي ديفونسور ما كاينش الا بليسي. واخا لويس سواريز ما كاينش مع البارسا، ولكن ميسي قاد يماركي، قاد يدير دي زوكازيون بوحدهم، قاد يخلق يدير لا ديفيرونس بوحدو. بور نابولي حتى هي لوجيكمون قادة تماركي، اي سون كابابل دو لو فير. حتى البارسا نيفو ديفونسيف ديالها ناقص بزاف. دونك لوجيكمون البوت تيمشيو سكور في هاد لو ماتش بان ليا ايبر لوجيك. ولكن سمعوني مزيان، مازال هاد لو برونوستيك ماشي اوفيسيال. دابا كنقاد لكم لا فيديو حطيتو، ولكن il n'est toujours pas officiel. دونك اللي غادي يلعبو بدي كوند ميس ردوا البال معاه، ردوا البال معايا في لي ستوري، بقيت ندير شي موديفيكاسيون قبل ما يتحط قبل الماتش بيان سور. لو تيكي في اي بي مازال موجدش، بيان سور حتى الغدا في العشية عاد غادي يوجد، عاد غادي يبان. حيت ما كنحاول ما كنغامرش حتى كيبانو لي كومبوزيسيون اوفيسيال، حتى كيبانو لي زانفورماسيون لي ديكلاراسيون اوفيسيال ديال لي جوار ديال لي زونترينور. عاد كنعطي لو برونوستيك، ولا عاد كنعطي بلوتو لو تيكي، حيت راه كنميزيو فيه غون. ميرسي بور لو فيزيوناج. ما تنساوش تفولويونا سور انستغرام زيد فاكتوري، صيفطونا une invitation sur Facebook زيد. واللي بغى يدخل معنا لو جروب في اي بي يكونتاكتيني سور ميساج انستغرام اون بريفي. الناس اللي باغا تستثمر فلوسها، الناس اللي باغا اون بون جيستيون دو كابيتال، اون بون جيستيون دو بنكرول، كونتاكتيوني اون بريفي سور انستغرام الا بغيتو تدخلوا لو جروب في اي بي. وما تنساوش بيان سور تخليو لنا ان ماكسيموم دو لايك، اي سورتو participez في الكونكور ديال le meilleur fan tipster، وخليو لنا votre meilleur pronostic en commentaire. Merci beaucoup pour le visionnage، و j'espère اننا غادي نسمعو الكلمة ديالنا الشهيرة. يلا بون كوراج لا فامي.